السلام عليكم، يعطيكم العافية شباب وصبايا. معكم الدكتور محمد الوديان. اليوم إن شاء الله راح نحكي عن diabetes mellitus and altered mental status لمساق البيزك ميديكال emergency بارا 233. let's get started. اليوم إن شاء الله راح نحكي عن خلال الأوفرفيو هاي راح نحكي عن causes of altered mental status. خلالها راح نحكي عن الديابيتس emergency أو diabetic emergency، راح نحكي عن السيجر، راح نحكي عن الاشتراك و other possible causes of altered mental status. okay. كمان راح نحكي عن emergency care for patients with altered mental status، من ضمنها شو بالاسسمنت لازم نعمل، شو نعمل airway management وال treatment of diabetic emergency. causes of altered mental status في many causes can change mental status. طبعا to be mentally oriented لازم يكون بتعرفوا البرين بتغذى على two major things، أو خلينا نقول هن الشغلتين اللي بتغذى عليهم البرين تشيو، اللي هم الأكسجين O2 والجلوكوز. اوكي، فأي تشينج فيهم بيعمل لنا altered mental status. فعندنا الأسباب ممكن تكون hypoglycemia. شو يعني hypoglycemia؟ راح نحكي عنها لقدام. poisoning تسمم، intoxication، infection، hypothermia، hyperthermia، head trauma، decrease oxygenation level اللي هي الأكسجين. فأي واحد منهم صار فيه خلل ممكن يصير عندنا altered mental status. بعرف شو بتعرفوا منهم، أخذته بالانترو. مثلا poisoning ممكن يكون drug أو medication أو food أو أي شيء ثاني ممكن يعملنا، أو drink ممكن يعملنا poisoning. intoxication عادة هي تشبه الpoisoning بس عادة مربوطة بالكحول بالدراجز. اوكي. infection اللي هي التهابات مايكروبيولوجي، سواء كان فيرال أو بكتيريال أو فنجاي أو غيره. هايبوثيرميا درجات الحرارة وهايبرثيرميا. هيد تروما واضحة. والهايبوكسيا decrease level of oxygen in the brain tissue. الديابيتك emergency خلينا نحكي عن الديابيتس اللي هو الميجر كوز اللي راح نغطي أكثر شيء عنه اليوم. عشان نعرف الديابيتس لازم نعرف شيء اسمه انسولين، لازم نعرف شيء اسمه جلوكوز. شو يعني انسولين؟ شو كلياتنا سمعنا بالانسولين. الانسولين هو هرمون، a hormone that allows for the breakdown of glucose into usable energy. اوكي، شو الانرجي من وين بتيجي؟ من الجلوكوز. ايش الجلوكوز؟ a basic sugar that is present in some form in most food. لما بناكل الطعام او الشراب اللي بنستهلكه فيه جلوكوز او فريكتوز او depends. فالجلوكوز اخر شيء بصفي عنا. الجلوكوز بتحتاجه السيلز for metabolism. اوكي، عشان يدخل الجلوكوز inside السيلز بيحتاج الانسولين. الانسولين هو مركب او هرمون، في عنا نظرية القفل والمفتاح، هون في عنا ريسبتورز، بيجي عنا الانسولين هون بده يشبك على الريسبتورز فبفتح الجيت وبدخل منه الجلوكوز. إذا ما في انسولين إذا الجلوكوز راح يظل موجود بالسيركوليشن، ما راح يدخل على السيلز. اوكي، فما بيقدر الجسم يستخدمه. diabetes mellitus a disease that results from failure of the pancreas to produce either enough insulin or unusable insulin. فعنا مشكلتين بالديابيتس ميليتس. الأولى إنه ما في انسولين at all من البنكرياس، من البيتا سيل اوف لانجرهانز، أو إنه الانسولين اللي السكريتد ما عمل السنسيتيفيتي هاي، ما عمل bind to the receptor to open the gate for glucose to get in. اوكي، فعشان هيك في عنا two types of diabetes، type 1 diabetes و type 2 diabetes. type 1 اللي هو loss of beta cell function. beta cells اللي هي اللي بتنتج الانسولين من الايلاند اوف لانجرهانز اللي موجودة في البنكرياس.
فان absolute insulin deficiency، ما في انسولين برودكشن عند الشخصات، وبالتالي عشان يقدر يعيش الشخص اللي عنده تايب 1 diabetes mellitus لازم يضل ياخذ انسولين for their life. اوكي، ففي عندنا تايب 1 زمان كانوا يسموه insulin dependent diabetes mellitus، insulin dependent diabetes mellitus. اوكي، تايب 2 كان اسمه زمان non-insulin dependent diabetes mellitus، بس بعدين لغوا هاي المسميات لأنه حتى التايب 2 at some point ممكن يحتاج انسولين، فسموهن تايب 1 and تايب 2. نيجي لتايب 2 زي ما حكينا قبل شوي، impaired ability of tissue to use insulin. زي ما حكينا السيلز لازم يرتبط معها الانسولين على الريسبتورز، وبالتالي بيفتح الجيت وبدخل الجلوكوز. هلا عنده impaired ability of tissue، فبتقل sensitivity of tissue to the effect of insulin. other reason بالtype 2 أو other cause بالtype 2 a relative lack of insulin or impaired release of insulin in relation to the glucose level. هلا بالtype 1 ما في عنا absolute deficiency، ما في insulin at all. type 2 في عنا release of insulin بس مش كافي يغطي احتياجات الجسم، هذا السبب. والسبب الثاني انه الانسولين اللي بيفرزه الجسم not sensitive for the tissue. اوكي، فعنا تايب 1 تايب 2. تايب 2 في نوعين، خليهن واضحات. diabetic emergency a common diabetic medication. هلا المرضى هذول اللي عندهم diabetes mellitus تايب 1 او تايب 2 بيتعالجوا either بانسولين او باورال ميديكيشن. الانسولين طبعا للتايب 1 زي ما حكينا لازم ياخذ انسولين، في عندنا اكثر من نوع انسولين. طبعا الانسولين لازم يكون انجكشن، ما في تابلت انسولين لانه هرمون وبصير له ديستراكشن بالجاستريك اسيد، فبنعطى انجكشن بيريفرالي. ففي عندنا هيومالين، في عندنا هيومالين ار، في هيومالين دي، في هيومالين ان. فالانسولين ممكن يكون شورت تيرم اكتنج، وممكن يكون انترميديت اكتنج، وممكن يكون لونج تيرم اكتنج. فمرات في بعض الانسولين لازم تاخذه كل ساعتين او ثلاث، بيشتغل بسرعه بس بينتهي الهاف لايف له بسرعه. في منه لونج يعني بتحتاج يعني بيشتغل 7-8 ساعات او 12 ساعه، في منه بيشتغل لحد 24 ساعه. ففي بعض المرضى باخذ الانسولين مره باليوم او مرتين، اللي هذول ماشيين تايب 1. الاورال ميديكيشن طبعا هاي للتايب 2 دايبيتس ميليتس، في منها بحفز البنكرياس to excrete أو to produce more insulin، أو في منها بحفز السيلز to be more sensitive to insulin. أوكي، بعض المرضى ممكن يأخذوا both بس قليل جدا. بعض المرضى start اللي هو type 2 with tablet، بعدين بتحول على insulin at the end of the day. بعضهم يعني التايب 2 إذا يعني بداياته ممكن المريض على حمية مع exercise ما يحتاج يأخذ medications. ف at early stage of diabetes type 2 ممكن المريض على ينزل وزنه شوي مع شوية رياضة مع تقليل من الشوجر containing foods، فممكن ما يحتاج يأخذ medications. blood sugar level، كيف بنعرف انه المريض عنده diabetes؟ بنعمل له فحص للسكر. اوكي، ف simply ممكن يكون عنده normal blood glucose level اللي هو مثلا من 80 ل 120، هاي تقريبا الافريج. حاليا صار 70 ل 110، اللي هي من 10 ل 120 صاروا يسموها بري دايابيتس. فهاي النورمال رينجز للفاستنج بلاد شوجر، لازم يكون المريض صايم. إذا نزل عن 80 أو عن 70 بصير المريض عنده هايبوغلايسيميا، وإذا زاد عن 120 بنسميه هايبرغلايسيميا. الهايبوغلايسيميا symptomatic decrease in blood sugar concentration، بصير عند المريض أعراض نتيجة decrease in blood sugar level، فممكن يكون 60 وبعده ما عنده أعراض asymptomatic. الهايبرغلايسيميا is symptomatic increase in blood sugar concentration، لازم يزيد البلد شوجر. ممكن يكون المريض عنده 200 أو 250 والمريض ما عنده أعراض asymptomatic.
السيمتومز اللي ممكن تظهر بالديابيتيك إمرجنسي بحالات الهايبوغلايسيميا، في عندنا هايبرغلايسيميا وفي عندنا هايبوغلايسيميا. أكثر شيء احنا بنخاف من الهايبوغلايسيميا. شو اليوم معكم أسبوع من اليوم. تعرفوا لي ليش الهايبوغلايسيميا is more dangerous than الهايبرغلايسيميا على البادي؟ اوكي، اللي بجيب لي الأسبوع من الآن السبب له 2 points. فساينز والسيمتوم للهايبوغلايسيميا الرابد onset of altered mental status، بتغير المريض، ببطل وعيه، الاورينتيشن ببطل، يعني يكون مصحصح، يعني بتحس انه المريض مش مصحصح كويس. intoxicated appearance، مبين انه المريض مش صاحي، مش واعي، مش oriented. elevated heart rate، بصير tachycardia. cold climate skin، هاي يعني احفظوها لقدام راح تظل تمر علينا، اللي هي sign of shock. cold climate skin بيكون دبق الجلد و cold مش dry. anxiety hunger، المريض بيشعر بالجوع. وسيجر، ممكن المريض يصير عنده، إذا كان الهايبوغلايسيميا نازل كثير بصير المريض عنده السيجر اللي هي سيجرز، اللي هي التشنجات. هلا السيجرز ممكن يكون سبب الهايبوغلايسيميا زي ما حكينا قبل شوي. شو السيجرز؟ convulsion، تشنجات، movement of the body or an impaired mental state caused by random discharge of the brain's electrical impulses. هلا في كهرباء للدماغ، هي يعني مجازا تسمى كهرباء، كهربائيات للدماغ، عشان هيك بيعملوا تخطيط للدماغ مرات، وهي يعني impulses بتكون regulated، بس مرات بصير لها disorganization وبصير random discharge، وبالتالي بصير المريض عنده سيجر. في عنا أكثر من كوز للسيجر زي ما حكينا، الديابيتس واحد منهم اللي هي الهايبوغلايسيميا. الفيفر خاصة عند الأطفال اللي بترتفع حرارته كثير 40 41 ممكن يصير عنده إشي اسمه febrile convulsion، بتاخذه على الإسعاف، بخفضوا له حرارته وبتروح المشكلة. infection، طبعا الالتهابات عادة بترفع الحرارة، فإذا ارتفعت كثير بصير المريض عنده convulsion أو seizure. poisoning، تسمم. overdose of some medications. intoxication، هاي اللي بتعمل لنا altered mental status اللي حكيناهم قبل شوي، فat some point ممكن تعمل لنا seizures. hypoglycemia زي ما حكينا. head trauma، direct trauma to the head and brain tissue damage، فممكن يعمل لنا seizure. hypoglycemia لأنه حكينا oxygen glucose بس اللي بدخلوا على البرين، فنقصهم بيعمل hypoxia وبالتالي ممكن يعمل لنا seizure. epilepsy، مدريش إذا سمعتوا بالمصطلح هذا. epilepsy اللي هو الصرع، medical disease، ما في ناس مشخصين بالإبيليبسي، في أكثر من نوع epilepsy، grand mal، petite mal، يعني فهي typically للسيجر، فبمر بمراحل حتى tonic phase و clonic phase. brain tumor، عنده برين يعني ورم بالدماغ بصير يضغط على البرين تيشيو وبالتالي بيعمل لنا سيجر. و unknown causes، في مرات بعض المرضى بصير عندهم سيجر مش معروف شو سببها، وعادة بوعزوا للإبيليبسي، لأنه الإبيليبسي مرات بتكون unknown cause. أوكي. ستروك، قبل شوي حكينا الستروك ممكن يعمل سيجر أو convulsion، بس شو هو الستروك؟ زمان كان يحكوا له حادث وعائي دماغي، CVA cerebrovascular accident، بس حاليا بطل، صار اسمه stroke. Two types of stroke. Strokes occur when arteries in the brain become blocked or break، فيعني انه صار بلوك، خثرة دموية، او break صار bleeding، بصير عندنا اشي اسمه stroke. اوكي، فالاثنين هذول بيعملوا لنا stroke. واحد بنسميها ischemic stroke اللي هي هاي blocked، وفي عندنا hemorrhagic stroke اللي بصير فيها bleeding. Most strokes occur from clot 80% ل 88% بتصير ischemic stroke بسموها، نتيجة block of arteries and are called ischemic stroke زي ما حكينا.
signs and symptoms of strokes طبعا diverse. signs والsymptom depends هل هي hemorrhagic ولا ischemic والlocation. sudden weakness or numbness often in one side of the body. مرات بصير weakness على الليفت سايد أو weakness على الرايت سايد أو شلل احنا بنسميه بالعربي بس هو بالإنجليزي بسموه weakness. بصير خدر، المريض بطل يقدر يحرك ايده ورجله اليمين او الشمال. طبعا لازم نعرف انه اذا صار weakness بالرايت سايد معناته الاسكيميا صارت بالليفت سايد بالجهة المعاكسة بالبرين. بس المريض عنده confusion, trouble speaking or seeing, headache و difficulty in walking. كيف بدنا نميزهم؟ عشان نميزهم بالاسسمنت بنقدر نميز مرضى اللي عندهم شاكين انه عندهم ستروك في شيء اسمه Cincinnati Pre-Hospital Stroke Scale. Cincinnati اللي هي a city in a state in the USA called Cincinnati جامعة، فعملوا هذا السكيل عشان يشخصوا انه المريض عنده stroke or not. فمبني على 3 items: speech, facial droop و arm drift. كيف بدنا نميز؟ أول شيء to assess speech have the patient repeat the sentence the sky is clear in Cincinnati. طبعا لأنه بسنسيناتي صاروا يقولوا لهم احكي لي إنه السماء مشرقة في سنسيناتي. فأنت بدك تيجي على مريض عندنا حجي عمره 90 سنة وتقول له احكي لي the sky is clear in Cincinnati ما بزبطش. فاحنا ممكن نقول له يا حجي يقول إنه السماء مشرقة في إربد مثلا إذا نكسو كان إربد أو البلد اللي ساكن فيها أو الجو لطيف اليوم. بدك تحكي الفكرة إنه بدك تحكي بعض الأحرف اللي فيها R اللي فيها سين بحيث إنه يظهر على المريض إذا عنده سلر في عنده تلعثم بالأحرف. أوكي، فإذا صار عنده تلعثم بالأحرف فهي positive sign. وين راحت؟ خليها هذول بس الفيشل والأرم دريفت هسه بنشوفهم. الابنورمال speech you can't teach an old dog new tricks. هاي كمان الجملة الثانية طبعا صعبة علينا. normal patient use correct word with no slurring. abnormal patient slurs words, use the wrong words or is unable to speak at all. okay. الإشي الثاني اللي هو الفيشل دروب. next examine the patient's face. بنطلع وجه المريض زي ما احنا شايفين بالصورة هون. هذا النورمال وهذا الابنورمال. if one side of the face or mouth droops that is a positive sign. إذا عنده جهة مايلة أكثر من جهة، في ناس يعني بطبيعتهم بتكون إشي بسيط بالميلان بس في ناس لا بتظهر يعني إنها تظهر بالشكل هذا معناته هي abnormal. عشان نظهرها أكثر ask the patient to smile. نخلي المريض يعمل ابتسامة، فإذا عمل ابتسامة راح تسحب هاي كثير لورا ابتسامة العريضة بينما هي راح تظلها زي ما هي. اوكي، فعشان تكونوا بالصورة الجهة هاي اللي هي abnormal مش الجهة هاي. ليش؟ لأنه هون المسلز شغالين وبالتالي المريض لما بيبتسم المسل هون بتشتغل بينما المسلز هون صار لها weakness فصار لها lose اللي جاي. If one corner of the mouth does not rise as high as the other that would be a positive sign. أو خلي المريض يعمل فراون، يشد على ينفخ بالون زي هيك بفمه. هاي الحركات ممكن تظهر الأمور أكثر. الإشي الثالث ask the patient to hold their arms اللي هي الارم دريفت for their body with the palm turned down. يعني راحة اليد تكون لتحت palm عفوا العكس يعني palm turned down and close their eyes. بنخلي المريض يوقف ومد ايديه لقدام زي ما احنا شايفين بالصورة وبنخليه يغمض عيونه for couple of seconds. إذا المريض عنده weakness راح تنزل إيده اليمين معناته عنده weakness بالهاي الإيد. طبعا مرات المريض بيكون عنده severe weakness بحيث إنه بيقدرش يعمل هاي الحركات. وبالتالي if a patient with 2 or 3 positive signs on the Cincinnati Pre-Hospital Stroke Scale he is very likely to be suffering from a stroke. أوكي، إذا عنده 2 من أصل 3 على الأقل معناته المريض على الأغلب إنه عنده stroke. Any patient who suspect of having a stroke should be given oxygen. إذا شكينا إنه عنده stroke oxygen
والترانسبورت immediately to the hospital. ليش لازم نستعجل فيه؟ لأنه في علاج as soon as possible. كل تأخير يعني time is brain. بحالات هاي مسميها time is muscles. There are many excellent treatment for stroke, but there must be given quickly after symptom begins. لأنه يعني within 3 hours ممكن ينعطى المريض بعض العلاجات وينعمل reperfusion. طبعا إذا كان bleeding شيء مختلف تماما الانترفنشن عن إذا كان عنده ischemia أو clot. فإذا كان clot ممكن ينعطى thrombolytic يذوب الخضراء وبالتالي يرجع البيرفيوجن ويعني you survive many brain tissue. Strokes are true medical emergency and these patients should be transported without any delay. مش لازم نأخرهم، بنشغل اللايت والسايرن الإسعاف، سيارة الإسعاف واللواح والزامور وافتح الطريق وبنوصل المريض للمستشفى as soon as possible. Other causes زي ما حكينا للaltermental status: poisoning, intoxication, drug poisoning, food poisoning. بعدها بتدخل في شيء اسمه blood brain barrier. الدماغ بمنع أي شيء يدخل من الكراتيد arteries على البرين إلى الأكسجين وثاني أكسيد الكربون. وبعض الميديكيشنز بتدخل، بعض الدراجز بتدخل، فهي إذا دخلت ممكن تعمل لنا intoxication أو poisoning. أوكي. infection، الحرارة بتعمل لها altermental status، والهيد تروما بتعمل لها زي ما حكينا decrease oxygen level، والهايبوثيرميا أو hyperthermia. الديابيتس emergency أو diabetic emergency شو بدنا نعمل للمرضى هذول؟ assessment زي ما حكينا كيف نعمل الاسسمنت بال Cincinnati Pre-Hospital Stroke Scale. airway management أهم شيء المريض نساعده على النفس. إذا الأوتو سات نازل، صرنا نسمع بالساتوريشن كثير مع كورونا إنه الساتوريشن بينزل، فبنعطي المريض high flow oxygen. administration of oral glucose أهم شيء لأنه أصلا هايبوغلايسيميا، فإذا بتعطيه انسولين أو عفوا جلوكوز بتحسن البلاد جلوكوز ليفل، وبالتالي المريض بصحصح بروح عنده الالترد mental status اللي هي MS. اوكي. فالاسسمنت سين سايز اب، initial assessment اللي اخذناهن، focused history and physical exam لما بناخذ الهيستوري من المريض نفسه او من الريلاتيفز، signs and symptoms، عنده sweating، عنده hunger، عنده كذا كذا يعني alarming. allergy medications، شو باخذ medications بده يكون معنا انسولين او بعض الاورال medication. past medical history، شو عنده امراض. last oral intake كمان مهمة، لأنه المريض إذا ماخذ انسولين وما فطرش معناته كمان شوي راح يصير عنده هايبوغلايسيميا. فبالتالي هاي السامبل هيستوري مهم كثير لمرضى الديابيتس ميليتس. examine the environment for clues. شو يعني؟ انت جيت على السين، فتت على البيت، شفت المريض وانه عنده سرنجات الانسولين متميزن مختلفين عن اي سرنج ثاني تقريبا، او انه بعض الميديكيشنز مرمية، او انه ممكن يكون سوسايدل يعني حتى ياخذ فيعني ممكن تعطينا هنتس انه المريض عنده هايبوغلايسيميا. بالانترفنشن airway management position of comfort بالنسبة للمريض، والسكشن إذا صار عنده convulsion بصير عادة معها saliva فبدنا نعمل له suctioning. Maintaining and reassessing the airway of a patient with altered status is your top priority. فال-airway management very important for patients with AMS. General treatment airway maintenance high flow oxygen 15 and above liter per minute. ventilation as needed أنبوباج إذا المريض بطل يتنفس نعمل له ventilation. و administration of oral glucose طبعا إذا كان المريض still conscious. و transport glucose كيف نعطي المريض oral glucose؟ زي ما احنا شايفين بيجي إصبع زي هيك بنفتحه من هون وبنعصر بثم المريض أو على التانك ديبريسر. طبعا لما بنعصر من البوكال ميوكوزا المنطقة هاي. ليش البوكال ميوكوزا؟ لأنها هايلي فاسكولار والابسوربشن بيكون فيها عالي. فوانس انك اعطيت المريض within
very fast minutes بيكون مريض صح معنا، يعني بيكون البلاد جلوكوز ليفل عنده 30 أو 40 بيرتفع ل 60 70 بسرعة، وبالتالي المريض بصحصح. trade names. شو indications للأورال جلوكوز؟ patient with altered mental status AMS with a known history of diabetes mellitus controlled by medication. اوكي، هلا اذا فحصت المريض ممكن اعمل له جلوكو تشيك، افحص البلاد جلوكوز ليفل يطلع عندي 20 30 فبعطيه جلوكوز، بس مش دائما بكون معي الجهاز اللي بفحص السكر اذا مش موجود، والمريض عنده اعراض، طبعا اعراض الهايبوغلايسيميا والهايبرغلايسيميا كلوز بيختلف شيء بسيط بس مش سهل نميزهم مرات. فاذا انا مش عارف هو هايبرغلايسيميا ولا هايبوغلايسيميا بعطي المريض جلوكوز in case. اوكي، عشان هيك سألتكم قبل شوي ليش الهايبوغلايسيميا more dangerous على البادي than الهايبرغلايسيميا. control indication، طبعا انا جاوبت السؤال من خلال الشرح، فيعني بدكم تجيبوه بطريقة بدكم تفهموا القصة عشان تجاوبوا ليها. control indication unresponsive، إذا المريض unconscious بتخاف انه يصير عنده aspiration وبالتالي lung problems، unable to swallow. Never give oral glucose to a patient who is unresponsive or who cannot swallow. المريض ما بيقدر يبلع أو الغير صاحي ما بقدر أعطيه oral glucose. Administration technique زي ما حكينا obtain order from، لازم يكون عندنا order online أو offline، medical direction ensure signs and symptoms of AMS with known history of diabetes. طبعا المريض ما عنده diabetes وأخذ جلوكوز ترى مش مشكلة، لأنه الجلوكوز يعني generally safe. Ensure patient is conscious and can swallow. Administer glucose between cheeks and gum بالbuccal mucosa. Place on tongue depressor between cheek and gum. Perform ongoing assessment. بعد شوي المريض راح يصحصح بالongoing assessment، راح نلاحظ انه المريض صار يتحسن. Mechanism of action increase blood glucose level. Side effect عادة ما بيكون له effect، احنا بناكل سكر ما هو. Maybe aspirated by the patient without gag reflex، فهذا الاشي اللي بنخاف منه، احنا المريض الانكونشس ما بنعطيه. Reassess strategies، يعني كل 5 دقائق عادة المرض هذا critical. If patient lose consciousness or seizure become remove tongue depressor، بنشيل tongue depressor from the mouth، بنحط له airways وبنعمل اللي هي BLS maneuvers اللي هي rescue breathing بنعملها. Emergency care for patients with AMS، شو كمان في عنا seizure مش hypoglycemia. protect patient from the environment، اللي بيكون عنده seizure بيكون مش صاحي وعادة بيجي على الأرض، فبدنا يكون عندنا safe environment. إذا في إشي هون حاد أو على حافة إشي خايفين يوقع فوي ensure إنه يكون safe environment. maintain an open airway، عادة بصيروا seizure بصير clench للتيث، وبالتالي احنا الكوشس انه دير بالك تحط اصبعك عشان تفتح الايروي يعني اوبن الايروي، لانه ممكن يعمل كلينش على اصبعك ويعمل لك انجري كات فينجرز، حتى اصابعه ممكن يقطعهم. فاذا بتقدر تحط ايروي حطها with caution. otherwise اذا في تاول ممكن نحط تاول بس على طرف فم المريض، مش ندخله بفم المريض كامل وبالتالي يعمل له suffocation يختنق المريض، بس عشان نحميه. لأنه عادة المرضى اللي بصير عندهم epilepsy وسيجر بعد شوي ملاحظ إنه سائل دم من ثمه، لأنه ممكن يعمل كلينش للتانجز to their tongue وبالتالي بيجرح نفسه. administer high flow oxygen وترانسبورت. stroke شو بيختلف؟ maintain a position of comfort، شوي بيختلف عن السيجر، والباقي maintain and protect the airways. administer high flow oxygen and transport. يعطيكم ألف عافية، وإذا عندكم سؤال استفسار في عنا الفورم نتناقش من خلاله. يعطيكم ألف عافية، السلام عليكم.